الوالدين هما اللي كيطيحوا فيها، الوالدين هما اللي كيطيحوا في المشاكل دائما مساكن. الله يسمح لنا من الوالدين، اقسم لكم بالله العظيم. واحد السلام عليكم الاخوان، وتحياتي لكم اخوتي واحد واحد. مع خوكم بورقادي و dédicace spéciale المغاربة كاملين. شكرا المغاربة داخل الوطن، خارج الوطن، شكرا لكل واحد تضامن معايا ولا. المهم اخوتي، انا دابا يلاه بديت كنتبحر، وحق الله العظيم. اليوم اصبح عندنا الجو جديده، سخون ديال بصح. انتم عارفين الجو سخون ديال بصح، حيت يلاه غنبدا نتبحر. وملي جيت باغي نتبحر تبان لي الحياة زوينة والعباد، ما كاينش محسن من الحريه، وما كاينش محسن من شي حاجة سميتها انك تخرج تسولاجا، تخلق السعاده. وقال لك: اذا لم تصنع السعادة لنفسك فلن يصنع لك الاخر. هذه رسالة اخوتي، انا بغيت نوضح لكم واحد الصوره، وفي نفس الوقت بغيت نوعيكم اخوتي كاملين. الله يجازيكم بخير اخوتي، بعدوا من عالم الاجرام، بعدوا من عالم الاجرام. الاجرام ما عنده حتى نتيجه، عصابات ما عندهم حتى نتيجه، حتى حاجة ما عندها شي نتيجة من غير شوف تكون تعبد الله عز وجل وتكون مرضي الوالدين، اتقي الله. واقسم لك بالله ما تخاف من شي حاجة في الحياه. كيقول لك القافلة تمشي والكلاب تنبح. خلي الناس تقول اللي بغات تقولوا، تقولوا عليا انا مثلا. انا دابا بحال كيقولوا البقرة ملي كطيح كيكثروا جناوه. خلي الناس تقول اللي بغات تقول، ولكن راه ربي كيعلم عليا انايا وكيعلم على القلب ديالي كي داير. انا كنصحكم دائما اخوتي، بالنسبة لتخسار الهضرة وداك الشيء ما غيبقاش، محتوى غيولي ان شاء الله زوين نقي، يولي يدخل بيوت العائله، يتفرجوا كاملين. فهمتوني اخوتي؟ انسان يحاول يبعد من المحرمات، ويبعد من رفقاء السوء، ويبعد من المجرمين اللي يكره. الحياة راه واعره، قال لك الصمته كدور وبزين كتوعد. حذاري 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 من المجرمين، حذاري من تدخل شي حاجه، اش نقول لك، غتمشكل راسك. الوالدين هما اللي كيطيحوا فيها، الوالدين هما اللي كيطيحوا في المشاكل دائما مساكن. الله يسمح لنا من الوالدين. اقسم لكم بالله العظيم، انا كنقول لكم الدراري، العصابات ولا الجرائم ولا المخدرات، النتيجة ديالهم كتسالي في الحبس كما كان النوع ديالو. البشر راه واخا يبان لك مجرم كيخرج في عينه هاو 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 هاو، هاو، راه كيوقف قدام القاضي ولا قدام الوكيل ولا قدام البوليس، راه كيولي حاضر راسو. راه ما كيبقاش هذاك تخرج عينيه، راه ما كتبقاش هذاك السيف والجنويه واللي داويه، راه صافي كيولي يدير هذا. بنادم ما يوصلش راسو ديك المرحله. بعدوا من الجرائم الدراري، ما تاثروش بواحد ضارب لحمو ولا واشم ولا الجنويه وكيبان لكم راه ما قباحه ما والو. قباحه راه هي تنوض تعري على كتافك وتخدم على وجهك ديال والديك وتكون مرضي مع والديك ومع الله عز وجل. هذيك هي القباحه، هذيك هي الرجوله. فهمتوني ولا لا؟ الجريمة سهله، شي الجريمة راه سهله، راه حتى انا نقدر نهز جنويه ونتلبت الواحد ونضربه. لا، كاين القانون، حنا ما عايشينش في غابه. وواحد الرساله، كنشكر سلطات مدينة جديدة واحد واحد، كنشكر النيابة العامه، كنشكر السي الحموشي، كنشكر كل على النعمة ديال الامن، كنشكر نعمه الامن بعد. الحمد لله على نعمه الامن، وحق الله العظيم الحمد لله على نعمه الامن في المغرب. يعني صراحة كون ما كانوا السلطات وما كانش الامن وما كانش هادشي، كانوا غنشوفوا شي حوايج خايبين في الحياه. والحمد لله ربي كبير. وغنقول لكم اخوتي باش نختم لكم هادشي، دائما تحت شعار الله الوطن الملك. dédicace لكم كاملين.